ازيكم يا احلى بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا في احسن صحه واحسن حال. معاكم كريستينا من قناه دبري وفري مع كوكي. لو اول مره بتشوفي قناتي بتمنى منك انك تشتركي في القناه وتفعلي الجرس على اشعار الكل علشان يوصلك كل جديد. وقبل ما نبدا في الفيديو يا ريت تعملي لايك عشان يوصل لاكتر عدد من الناس في القناه وبره القناه. هعمل معاكم الزبادي النهارده. كل سنه وانتم طيبين بمناسبه شهر رمضان. آه طريقته سهله وبسيطه. انا بقالي سنتين على القناه، اول مره اعمله معاكم على القناه. مش عارفه ليه متاخره في الفيديو ده. مع ان ناس كتير سبقوني فيه. بس ما علينا، هنعمله النهارده بطريقه بسيطه سهله خالص. هو انا عندي هنا المكنه بس انا مش هعمله في المكنه. هعمله على عادي يعني، عشان بالنسبه للناس اللي مش عندها مكنه تتصرف يعني وتشوف هتعمله ازاي. معايا لتر هنا من الحليب غلياه، سبته لما دافي خالص بالشكل ده. ومش هحتاج اكتر من علبه زبادي. تمام. هربها بقى كويس لغايه ما تبقى بوري خالص معايا. دي الخميره اللي هي ايه بتاعه الزبادي. ولو حبيتي تعملي تاني ممكن تاخدي من الجديد وتعملي. مش شرط ان انت تشتري ايه زبادي تاني يعني. لكل لتر لبن كوبايه من الزبادي. عايزاها تبقى كريمي خالص. ان شاء الله هتعملي الزبادي دوت وبعد ساعه واحده هتاكلي منه. هقولك ازاي. زي ما بقولك انا مش هستخدم مكنه الزبادي، انا بستخدمها في الشتاء بس. لكن ايام دي صيف فبستخدمها ايه. ممكن اسخن فرن البوتاجاز. وممكن اعمله في الميكرويف. هقول لكم برضو ازاي. لو هتستخدمي البوتاجاز، سخني البوتاجاز وانت شغاله كده قبلها ب3 دقايق يسخن، وحطي فيه الزبادي. وممكن تستخدميه بعد حوالي 4 ساعات او 5 ساعات. يعني ممكن تعمليه بعد المغرب لو انت صايمه، ان شاء الله تاكلي عليه على السحور. لو هتستخدمي بقى الميكرويف زي ما انا هستخدم دلوقتي، ممكن بعد ساعه تاكلي فيه. هتدخلي المجات او البولات اللي انت هتستخدمي فيها الزبادي، تدخليها الميكرويف وتظبطيها على 3 دقايق. تمام. وتفصل لمدة ساعة. يعني حاولي تعملي الموضوع ده في الساعة دي 4 5 مرات. كل مرة تسخني فيها الميكرويف على 3 دقايق لغاية ايه، لمدة ساعة. وبعد ساعة افتحي عليها تاكلي منه ان شاء الله احلى زبادي باحلى قشطة. وبألف انا اللي يجرب الفيديو دوت جربوه ان شاء الله هيعجبكم. كده ايه دربت الخميرة كلها في اللبن. هستخدم بقى الايه المجات اللي هي بتاعت علب الزبادي دي. انا حطيت كده كوبايات في بوله ازاز بالشكل دوت بحيث ان هي تدخل ميكرويف عادي يعني. وهبتدي بقى ان انا ايه اصب كده في الكوبايات. يعني انا مش هملاها للاخر لان لسه ايه هي هتختمر. تمام. مالك كده كوبايه بالشكل دوت. ممكن ناخد منها كمان شويه. عامه انا ايه انا ما بنساش وحطيتها برضو في البوله الازاز ديت. بس لو حاجه وقعت ايه ما تبهدلش الدنيا. الفتحات بتاعت الغطيان دي حلوه قوي عشان ايه تختمر يعني بسرعه.
الميكرويف. بالشكل دوت. وهظبط التايمر على ايه 3 دقايق. بصوا هي جاتلي فين جوه، وهيفصل. وهكرر الموضوع ده حوالي 4-5 مرات، كل ربع ساعة هاجي اشغل عليها 3 دقايق، وبعد كده ايه هسيبها لمدة ساعة، وبعد الساعة ان شاء الله ايه هوريها لكم شكلها عامل ازاي. بصوا كده بقى، انا رجعت لكم بعد ما سبت الزبادي في الميكرويف. حطيته ساعة كاملة، بقيت اشغل عليه كل مثلا 10 دقايق ربع ساعة كده، على دقيقة او دقيقتين، وافصله لمدة ساعة. وبعد كده سبته ساعة يختمر اهو بالشكل اللي انتوا شايفينه دوت. بصوا متماسك ازاي. كمان لو اتحط في التلاجة هيجمد اكتر معايا بالشكل دوت. بصوا بقى كمية القشطة اللي طالعة على الوش. حاجة سهلة وبسيطة وبيزي ومضمونة. بتمنى الفيديو يكون عجبكم، ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب للقناة، واشوفكم على خير في فيديو جديد. باي باي.